بأسمائك الحسنى بحقك يا الله يا رحمن. الرحمن على العرش استوى يا رحيم وكان الله غفورا رحيما. يا مالك مالك يوم الدين يا قهار لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. يا قدوس الملك القدوس يا سلام السلام المؤمن يا مهيمن المهيمن العزيز يا جبار الجبار المتكبر يا عزيز وكان الله عزيزا حكيما. يا خالق فتبارك الله أحسن الخالقين. يا بارئ الخالق الباري. يا مصور هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا أول يا آخر هو الأول والآخر. يا ظاهر يا باطن الظاهر الباطن. يا شكور إن ربنا لغفور شكور. يا غفور وكان الله غفورا رحيما. يا ودود هو الغفور الودود. يا قاهر وهو القاهر فوق عباده. يا حليم والله شكور حليم. يا خلاق هو الخلاق العليم. يا نور الله نور السماوات والأرض. يا باسط إن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر. يا قائم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا حي الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا سميع فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا بصير إن الله بصير بالعباد. يا علي وهو العلي العظيم. يا حليم وكان الله عزيزا حكيما. يا قادر قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا يا رحيم إن ربكم لرؤوف رحيم. يا لطيف إن ربي لطيف لما يشاء. يا خبير إن الله كان عليما خبيرا. يا قريب إن ربي قريب مجيب. يا باعث إن الله يبعث من في القبور. يا رازق وهو خير الرازقين. يا وارث ولله ميراث السماوات والأرض. يا قوي إن الله لقوي عزيز. يا شهيد والله على كل شيء شهيد. يا مبدي إنه هو يبدئ ويعيد. يا تواب إن الله تواب حكيم. يا ذا الجلال والإكرام. يا وهاب إنك أنت الوهاب. يا جميل فاصبر صبرا جميلا. يا وكيل وكفى بالله وكيلا. يا كافي وكفى الله المؤمنين القتال. يا ولي وهو الولي الحميد. يا رب فتبارك الله رب العالمين. يا غني والله الغني وأنتم الفقراء. يا محسن والله يحب المحسنين. يا قدير والله على كل شيء قدير. يا مذل يا مفضل والله ذو الفضل العظيم. ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. يا معز وتعز من تشاء. يا مذل وتذل من تشاء. يا رفيع الدرجات ذو العرش. يا شفيع من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يا كبير إن الله كان عليا كبيرا. يا حق فتعالى الله الملك الحق. يا بر إنه هو البر الرحيم. يا وتر والشفع والوتر. يا غفار إنه كان غفارا يرسل السماء. يا غافر وأنت خير الغافرين. يا حميد تنزيل من حكيم
حميد. يا منان بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان يا باقي ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. يا أحد قل هو الله أحد. يا متين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. يا هادي إن الله يهدي من يشاء. يا بديع السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة يا فتاح وهو الفتاح العليم. يا رقيب إن الله كان عليكم رقيبا. يا محيط والله بما يعملون محيط. يا قاضي والله يقضي بالحق. يا صمد قل هو الله أحد الله الصمد. يا حسيب إن الله كان على كل شيء حسيبا. يا نصير نعم المولى ونعم النصير. يا واسع وكان الله واسعا حكيما. يا متعال عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وصلى الله على خير خلق محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ولي الإسلام وأهله مسكنا بالإسلام وثبتنا على الإيمان نلقاك به وأنت عنا راز غير غزبان. يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش والحمد لله رب العالمين كما هو أهله. بارك لي في الموت وفيما بعد الموت. صدق الله العظيم.